نشوفوا زهرك شنو غيجيب لك هذا العام. غادي ندير فحال هكا، غيبانوا قدامك مجموعة ديال الكرات، نطلب منك تحط صبعك على اي كره بغيتي، حط صبعك على اي كره بغيتي. دابا نطلب منك تفكر في الكنية ديالك وحسب شحال فيها من حرف. فكر في الكنية ديالك او النسب ديالك وحسب شحال فيها من حرف. مزيان. دابا نطلب منك تعقل على ذاك الرقم مزيان مزيان اللي حسبتيه في العدد ديال الحروف ديال الكنية ديالك، وانطلاقا من الكره اللي حطيتي عليها صبعك غتحرك من كره لكرة على حساب العدد ديال الحروف اللي حسبتيه في الكنية ديالك. مثلا حسبتي 6 ديال الحروف في الكنية ديالك، غتحرك 6 الخطوات. مفهومه؟ مزيان. دابا انت حاليا في واحد الكره، وغندير بحال هكا، غيبانوا قدامهم واحد الارقام، وعلى حساب الرقم اللي بان في الكره ديالك، على حساب العدد ديال الخطوات اللي غتحرك من كره لكرة في الاتجاه ديال الاسهم اللي كيبان لك. مثلا بانت في الكره ديالك رقم 4، غتحرك 4 الخطوات في اتجاه ديال الاسهم. دابا انت حاليا في واحد الكره واحدة اخرى، نطلب منك تكليكي عليها 2 المرات باش تاكد الاختيار ديالك. غادي ندير بحال هكا، وهذا المعنى ديال كل كره وشنو كتعني. الكره اللي جات فيك هي الكره الخضراء، والحاجة اللي غيجيب لك زهرك هذا العام هي نجاح في مجال معين.